ابحث عن الاقتصاد بالبنزين، جبت لك هاي السيارة اطول مدى بالعراق، تمشيك 1500 كيلو. التفويله ال 60 لتر تمشيك 1500 plug-in hybrid. واذا ردت داخل المدينة يجوز البنزين يبقى عندك يجوز شهر شهرين ما تدير بنزين. ليش؟ تعال قرب لي. لان اذا شحنتها من هنايه بهذا ال plug-in hybrid هنايه راح تقدر تمشي بالداخل لا يقل عن 150 كيلو، فهاي السيارة راح تخلي فلوس البنزين كلها بجيبك. بالسنة اقل شيء مليونين فرق بالبنزين بهاي السياره. full مواصفات، تحكم، بانوراما، تعال قرب لي. والسيارة فخمة جدا، فخامة كلش عالية السيارة بها. قرب لي القسط بدون مقدمه، والقسط مالتها 550 الف دينار، كفيل موظف مدني. التسجيل مفتوح. دياله بغداد صلاح الدين، عنواننا دياله بعقوبة مجاور جراج البحيره، وخلي فلوس البنزين بجيبك.